عسلامة الناس الكل، عسلامة صحابي وأحبابي. مرة أخرى رجعنا لكم ب vlog جديد من قلب منشن. رجعنا للكرة العالمية ورجعنا لل Champions League. اليوم عندنا ماتش كبير برشا، بايرن منشن contre كوبنهاجن، جمعية الياس العاشوري، تونسي يلعب فيها وعامل rendement طيارة، rendement ان شاء الله ربي يوفقه فيه اليوم ويعمل حاجة باهية. donc ال joueur نتاعنا اليوم هو الياس العاشوري وباش نتبعوه مليح مليح. l'emplacement نتاعنا في ال stade normalement قريب له، باش نشوفوا برشا حاجات ان شاء الله باهية. هذه ساحة المارين بلاتس وهذا ال Christmas market، مناسبة يتلموا فيها الألمان وال touristes زادة في البلاصة المزيانة هذه، يشربوا فيها حاجة سخونة. درجة الحرارة تو تحت الصفر في ألمانيا، باردة برشا. donc تحكي مع أصحابك، تاكل حاجة بنينة كيما نحنا كلينا حاجة بنينة برشا. وكالعادة صاحبي كريم partner in crime معايا. مرحبا يا كريم. مرحبا بالناس الكل. وريهم في تاع تاكل. عادة. crêpe chocolat، crêpe تن وجبن، حاجة ذكرنا بتونس هيك. كريب نتاعنا التونسية موجودة في منشن. لقينا ال underground metro اللي هو يتسمى ال U-Bahn. واحدة واحدة لقينا بلاصة مغطية بالثلج قدام الأليانز أرينا. صحة ليه اللي لبس ومتن ولبس كابوتو مليح، وصحة ليه زاد اللي جاي معزز مكرم في buggy car كي من هكا. صحة ليه. كريم، احكي لي شنو رايك في البرد؟ انا لبس جواندوات، انا لبس انت زاده عندك bonnet ما عندي bonnet للمتوفين. هكا عارفها باش تبرد. ها ان شاء الله الماتش سخون، ان شاء الله الماتش سخون. توا résultat في ال mi-temps، مانشستر وجالاتا سراي في تركيا في اسطنبول 2-1، مانشستر رابحه. الترتيب يكون بايرن الاولى، مانشستر الثانيه ب 6 points، الثالثه كوبنهاجن وبعد جالاتا سراي. يعني كانت تكمل النتيجه كيما هكا رغم اللي مش sûr، nul هنا يقضي من بعديك اللعبه الكل في الدنمارك. قبل بساعة من الماتش فما دخلتين من زوز جماهير، حاجة ياسر مهمة برشا في طرح Champions League باش نستمتعوا اليوم بكدا بكدا. هبطنا لل terrain كيما تشوفوا، المرة ذي باش نقعدوا قراب، باش نقعدوا لهنا بحث ال terrain كيما تشوفوا غادي. ان شاء الله الماتش يتعدل مريقل، ان شاء الله تفرجوا في ماتش مزيان، خشم احمر، بارده الدنيا، جوندوات، كل شيء حاضر. تو الجولة هبطوا سخنوا، الجولة هبطوا سخنوا نتاع كوبنهاجن. احساس ياسر روعه، قريب لل terrain، ان شاء الله هنوصل نعيشكم معايا الاحساس هذا. فما دخله كيما تشوفوا، دخله نتاع البايرن المره هذه، نصورها لكم، مازال برشا. ال mascotte هذه اسمها بيرني، هذا اللاعب رقم 12 للبايرن منشن، موجود في الاطراح الكل ويشجع بقلب ورب، وهذا اللي باش يجي بعده مشجع رقم 1 لتونس. شباب فما اخبار خايب شويه، تو شفناه التشكيله هبطت ومش موجود فيها العاشوري، العاشوري بناك اول مره عنده برشا. اخر ماتش لعب 77 دقيقه، خسروا 2-1، رجع من blessure بعد l'équipe nationale، stage نتاع l'équipe nationale رجع من blessure. ما نعرفش توا خبر مش باهي برشا، اما نعيشوكم معانا ونشوفوا est-ce que نجم يشوفنا ولا لا. جبنا علم تونس المره هذه ونوريوه العلم. يلا كما تشوفوا معانا هبطوا جوارات كوبنهاجن والبايرن يسخنوا، حطينا العلم باش العاشوري نجم يشوفوا قريب له لل terrain. قبل الماتش هذا العاشوري خسر contre فيبورغ في الدوري الدنماركي، لعب 77 دقيقة، خسروا 2-1 وكان هو قدم assist. هنا normalement العاشوري قرب لنا و normalement زر لنا، عاود ترى شوفوا معايا مانيش غلط، زر لنا وضحك بالفيديو موجودة وشاف العلم وفرح برشا نتصوروا. باهي النتيجة المزيانة هي 3-3 جالاتا سراي مانشستر. ورينا الترتيب واللي أكد لنا اللي nul في الأليانز أرينا يقف. نحن تو قريب لل terrain. هذه كواليس فما في الملعب بالضبط في الأليانز أرينا، ما فماش واد ولا خندق كيما في تونس، بنية تحتية مريقلة، الجمهور قريب برشا لل terrain، يعني تشوف ال joueur منك ليه. ما فماش خطر. و juste على سبيل الدعابة، هذا مساعد الحكم الثاني، هذا كيفاش يسخن للطرح نتاعو كيما جوارات بالضبط، يعمل des sprints كأنه شاد العلم بيده اليسار، حاجة مزيانة برشا. توا مازالوا 13 دقيقة على بداية المباراة، الأجواء بدأت تسخن، الجماهير بدأت تقوم. هذه الجولة القبل الأخيرة من مجموعات Champions League الأوروبية، مازال ماتش كوبنهاجن في الدنمارك contre جالاتا سراي. Die Mannschaftsaufstellung des FC Bayern München. Im Tor mit der Nummer 1 unser Kapitän Manuel. Mit der Nummer 9 Henry. بعد استعراض التشكيلة، توا باش تهبط الدخلة مكتوب عليها Europokalsieger، يعني الرابحين نتاع Coupe d'Europe، ويستبقوا apparemment الحكاية من تو. Das Spiel ist hart, doch wir sind dabei. Donc العاشوري باش يبدا بناك طرح اليوم، شد برايستو قبل ما يهبطوا الجوارات، سلم على الجمهور، فرحانين به برشا جمهور كوبنهاجن. وهذه الدخلة خليكم معاها باش نسكت تو. ملا لحظة وملا moment يعيشوا الإنسان بعد الغنية هذه، وملا دخلة. ما نسيناكمش، هذا الحبايب شد بلاصتو سايي مساعد الحكم الثاني وينطلق في خدمته. دخلة عالمية والأجواء فل. ايش رايك طرح Champions League ولا؟ اليوم طرح Champions League، أول طرح Champions League ليا في حياتي، الحق يستحق لحد الآن. بلاصة دخلات زوج équipe ات جمهور. الماتش توا سخون، خليكم تعيشوا اللحظة. باهي، entraîneur كوبنهاجن نيستراب بدا بتشكيله اخرى، حط العاشوري على البنك وحط اليونسي في بلاصته اللي هو مستانس يلعب على اليمين، وعلى اليمين حط joueur صغير سويدي اسمه بارداكجي، حاجة خياليه، عمره 18 سنة. كوبنهاجن بدات بتشكيله محترمه برشا، سكرت المنافذ على البايرن، كما تشوفوا ما همش قاعدين ينجموا يوصلوا entre les lignes، في l'axe على جناب، جوارات الكل نتاع البايرن تحاول، ما فماش ال motivation نتاع العادة، حتى les corners و les balles arrêtées نتاعهم ما همش ماشيين مليح كيما يحبوا هما، كيما مستانسه البايرن، يعني كل فرصة بدمها. كما تشوفوا الفرصة هذه فرصة يعني ما تكتسيش حتى خطورة، الا مولر كالعادة يحاول وال gardien كان موجود. هذا الياس العاشوري بدا يسخن. باهي، mi-temps الاول وفيه 0-0، لعبه ça va، كوبنهاجن شادة روحها، البايرن مش قويه، ناقصه شوية جوارات. لقينا في الاستادي اللي موجودين في الاليانز ارينا صديقنا حمزة تونسي يخدم في الاليانز ارينا. حمزة عسلامة، ça va امورك؟ احكي لنا على تجربتك في الاليانز ارينا. والله انا الحق ما زلت جديد نخدم هنا مع الاليانز ارينا. يعني انت تقرا في منشن، postulé ت في ال site web نتاعهم وتقبلت. و mini job. mini job، يعني لا تخلص taxe لحد شيء، تحضر في الماتش. ايش تعمل؟ شنو هما les tâches نتاعك بالضبط؟ contrôler ticket نتاع العباد اللي يدخلوا من الاول يقعدوا في البلايص ونص معاهم. اما sinon تفرجت في الماتش كامل يعني؟ الاخير. بريق يا خويا، قول حاجة للتوانسه اللي يتفرجوا فيك. والله تبعوه في اليوتيوب. وانا نقول لك انا حاجه، انت ربي معاك في قرايتك وان شاء الله تعمل carrière باهيه وتنورونا توانسة خويا partout ان شاء الله. يلا السلام عليكم. العاشوري يكمل سخن وياخذ في اخر التعليمات. 58 دقيقة لعب. عاشوري باش يهبط تو. هبط الياس وهبط ادوار دفاعية كما كان اليونسي عاملهم على الجهة اليسار. اما ركزوا معايا في ال touche de balle متاع الياس، حاجة خرافيه. اول فرصة واول خطر يحطوه كوبنهاجن على مايو. عاشوري عاشوري. فخر كبير كي تحس بالعاشوري وتحس بتونسي يعمل هكا، وحارس كبير كيما نوير يجي apparemment sympathiser معاه ويقول له يعني فرصة كبيرة برشا و touche de balle مزيانه. هذا اش جا في مخي انا في الحوار نتاعو. وهنا corner تلعبت à deux، العاشوري يهز الكورة على ثلاثة مرات يشدها الجول. هذه ابرز فرصة للكوبنهاجن واللي ضيعت بها ال 3 points في اليانز ارينا. قبل ما يوفى الماتش بدقائق، الفار كالعادة يتدخل وفما بيلانتي. الحقيقة ما شفتهاش في ال terrain، est-ce que صحيحة ولا الا لا، اما l'arbitre يقول حاجة c'est bon، والحمد لله ترفض البونت وشنعت بالكدا في ال terrain من عند جمهور كوبنهاجن. باي باي باي، ربي معاك. فاتت التجربة 0-0، منعت كوبنهاجن من بلانتي في الاخر، نشوفوها من بعد. اما قاعدة مصيرها بيديها تو غادي في الدنمارك. ماتش تربحوا وترشح direct، حتى nul زاد نجموا نتناقشوا contre جالاتا سراي. ماتش مزيان برشا، الاجواء عالمية. كاو مروحين تو، برشا برد، متنا بالبرد carrément، باردة ياسر هنا، ظهر لي 2 degrés ولا اقل. هذا هو اللي صار، جمهور مروح، كريم باردة ياسر. البرد. اما منع عاشوري دخل حركها. الحقيقة لمسة مزيانة برشا، touche de balle، يطلب في ال profondeur، وين يمس كورة يقلق. ان شاء الله يفيد المنتخب و good luck، good luck. وفي الماتش شباب وروحنا توا، فتنا نص الليل، قريب نوصل للدار. ما تنساوش كان عجبكم الفيديو s'abonner، عملوا follow، subscribe، عملوا j'aime للفيديو. ان شاء الله عجبتكم.